السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في حلقة جديدة في سلسلة لا جيوتكنيك روتيير في قناتكم جيني سيفيل بالدارجة. إذا هذه الحلقة هي واحد الحلقة بونوس اللي حاولت ندير فيها واحد لو ريزومي ديال داك الجوج حلقات اللي فاتوا، وبيان سور نزيدو نتعمقوا في بعض المحاور اللي غادي نحتاجوهم في الحلقات الجايين إن شاء الله. دونك على بركة الله نبداو. Qui dit la géotechnique routière est tout simplement l'application de la géotechnique au domaine routier. Donc, il y a la géotechnique routière, ديال الباتيمون. Donc, حنايا في هذه السلسلة تخصصنا في la géotechnique routière. Donc, elle concerne, en plus de dimensionnement de chaussée, donc le dimensionnement de chaussée, c'est-à-dire شحال من طبقة, شحال les épaisseurs ديالهم. Les résultats des études géotechniques permettent, en se basant sur GMTL, le guide marocain de terrassement routier, هذا عقلوا ليه مزيان حيت هنشوفوه مازال في الفيديوهات الجايين, de définir les conditions d'utilisation des matériaux de remblai. Donc هادشي قلنا انه le sol يمكن لينا نستعملوه comme matériau de remblai. Les conditions d'utilisation des matériaux en couche de forme. Donc, le sol, nous des matériaux pour couche de forme et même pour les autres couches. Peut-être en ouvrant une carrière, les agrégats de béton, les matériaux pour couche de base, couche de roulement, etc. Et bien sûr, le compactage des remblais et des couches de forme. Bien sûr, la géotechnique routière concerne aussi les soutènements ou la stabilité de talus, ou bien sûr les fondations des ouvrages d'art, c'est-à-dire superficielles, profondes, ou les niveaux d'eau. Donc ainsi, une coupe de chaque sondage et un schéma lithologique de chaque déblai avec d'éventuels profils en travers pour les déblais importants et hétérogènes doivent mettre en évidence les différents types de sols rencontrés avec description de chaque nature de sol la plus complète possible, intégrant la nature pétrographique dans le cas des roches, en délimitant les différentes couches. كما كتشوفوا في الصورة هنايا la coupe lithologique كتعطيك en fonction de la profondeur les différentes couches اللي يعني مثلا هنايا حتى ل 0.5 عندنا une terre végétale, هنايا حتى ل 1.5 عندنا un type de sol, من 1.5 ل 2.8 عندنا schiste, هادي des schiste fracturés. دونك كتعطيك واحد لا كوب باش تعرف التراتبية ديال الطبقات اللي كاينين عندنا في لو سول ديالنا. Donc les sols sont regroupés en trois catégories principales. يمكننا نقسموهم les sols meubles, les sols rocheux évolutifs ou la matériau rocheux sain. Donc un projet géotechnique qui باش نبداوه كنبداوه بلا reconnaissance géotechnique. من بعد ندوزو لا reconnaissance ديال لي سول, من بعد غادي ندخلو في لي زيتود. اون فوا كيتسالاو لي زيتود كما شفنا سابقا ندوزو لي طرافو. دونك غادي نديرو لا فيكساسيون دي كونديسيون دو ميز اون بلاس دي ماتيريو, و بيان سير اون كور ديال لي طرافو غادي نشوفو لا كاليتي ديال لي ماتيريو اللي كيدخلو للشونتيي, و بيان سور لا ريسبسيون ديال البلاتفورم, ستادير لا تيراسمون بلاتفورم و لي ديفيرونت كوش. هادو كاملين داخلين في لي زيتود جيوتكنيك في ان بروجي جيوتكنيك. اذا الا بغينا نديرو واحد المحاكاة ديال الفيديو اللي شفنا فيه لي زيتاب ديال لي زيتود روتيير او الدراسات الطرقيه مع لي زيتود جيوتكنيك, حيت كنا كنشوفوا انه في لي فاز ديال لي زيتود كاينين شي حوايج جيوتكنيك اللي كنحتاجوهم. دونك في هذا الطابلو هذا هما اللي غادي نحتاجو. اذا في لافاز زيرو لي زيتود بريليمينير ولا اللي سميناهم في الدراسات الطرقيه هما l'étude définition. Donc, on a le levé de terrain, bien sûr une visite sur le site, ou bien sûr une analyse des documents, les cartes géologiques, les sondages existants, les constructions voisines, parce qu'on a les contraintes qui ou bien sûr les photos. Mais quand nous avons la phase dernière, il y a la phase d'avant-projet, donc ça, les sondages destructifs, la carotée, la géophysique, le pénétromètre, le suivi piézométrique. هادشي اللي كنعطيه لكم هنايا ديما في دي بروجي اللي هما كومبلي, سيتادير واللي هما كومبلكس, سيتادير اوتوروت, فوا اكسبريس, لي زوفراج دار. دونك هما اللي كنحتاجو فيهم هاد كاع هاد لي سونداج وهاد ليتود جيوتكنيك هكا ديتايي. اما الا كانت عندك
une étude اللي هي simple, une construction, un trafic اللي هو léger. Donc غادي تعرف، خصك تعرف l'importance وتعرف لو ديمونسيونمون ديال لا شوسي ديالك. دونك شحال من كوش وشحال لي زيبيسور ديالهم. Donc, في la phase dernière, اللي هي la phase projet d'exécution. Donc, les sondages carotènes, نكملوا في les suivis piézométriques, ou bien sûr, غادي ندوزو في les essais de laboratoire, les mesures en situ des caractéristiques des sols, sondage pressiométrique, pénétrométrique, ou sismométrique. Donc, هادي pour une étude géotechnique اللي هي globale, اللي هي complexe. Donc, دابا هنا غادي نشوفوا لا ديمارش سويفر ولا لي زيتاب اللي قلنا عليهم باش غادي ندير اون étude géotechnique routière. Donc dans une étude géotechnique routière, généralement on suit les étapes suivantes. Bien sûr غادي نبدا اول حاجه بالétude des documents. شنو كنا نشوفوا la carte géologique et géotechnique à échelle convenable 1/50. Situer le tracé sur les cartes pour délimiter les passages d'une formation à l'autre, les pondages favorables ou défavorables, ou la présence de zones d'altération et d'éboulis. Donc, كما كتشوفوا هنا في الصورة، هذه لا كارت جيولوجيك ديال الحسيمة. إذا إلا بغيتو لا كارت جيولوجيك ديال أي منطقة في المغرب، ما عليكم تدخلوا لجوجل وكتبوا كارت جيولوجيك دو إكس لا فيل إكس، غادي يعطيها لكم. خلاص دابا مع لي لوجيسيال وليتي يمكن لك تخرج لا كارت تكالي عليها لو تراسي ديالك. علاش كنستعملوا هاد لا كارت هادي؟ باش كتعطينا اون ايدي على لاج ديال لو سول اللي غادي ندوزو منه. بيان سور لا ليتولوجي ديالو، سيتادير لا ناتور ديال لو تيران. غير من لا كارت جيولوجيك غادي تكون عندي واحد الفكره على لا ناتور ديال التيران اللي غادي ندوز منه في لو تراسي ديالي ولا في لوفراج ديالي ولا على حساب لو بروجي اللي عندي. اذا هادي لا كارت جيولوجيك ديال الماروك كلكم هنايا باينه. مي الا بغيتي اون زون سبيسيفيك ما عليك تكتب مثلا كارت جيولوجيك دو تيتوان، كارت جيولوجيك دو طونجي في جوجل، راه غادي يعطيك لا كارت جيولوجيك. دابا لا كارت هيدروجيولوجيك. دونك لا كارت هيدروجيولوجيك هي اللي كتعطينا اون ايدي على لي زو سوبرفيسيال و بيان سور لي زو سوتيران، ستادير واش كاينه اون ناب فرياتيك، فين كاينه، كاين نيفو. دونك هادي كتعطينا حتى هي اون ايدي. بيان سور ما غادي نبقاش انايا غير في البيرو كنشوف لي كارت، كنشوف لي فيو ايريان، دي فيو ساتيليت. نو، خصني ندير اون فيزيت دو ريكونيسانس. Donc la visite sur lieu pour but de compléter les informations. Localiser les formations impliquant difficultés géotechniques graves telles que. Donc هادو ما يبانوليش انا في لي كارت. باغ اكزومبل لي ماراكاج. شنو هما لي ماراكاج؟ هما اللي بغينا نقولوا باللغه العربيه المستنقعات. اذا مثلا هنايا الى او نيفو ديال بورقرا كما كتشوفوا هنايا، هاد الماراكاج اللي كيخلي لنا هنايا هو الماء كيبقى مقلت، يا محلو، يا الماء ديال الشتا، يا هادي. دونك هادشي ما يبانلياش اون فيو ساتيليت ولا اون فيو ايريان ولا. دونك حتى كنمشي سور سيت عاد كيبان لي هنايا سوا كيكون هنا الماء مقلت ولا كيكون هنايا الماء بدا كيتبينيطرا، ودونك الارض شربات وترتخات بالماء. دونك لي سول كومبريسيبل. شنو هما لي سول كومبريسيبل؟ هما لي سول ا فيبل بورتونس. à titre d'exemple بحال l'argile بحال les limons. دونك ملي كيكون عندنا ان سول كومبريسيبل، دونك ما الخدمه فيه ماشي بحال لي سول العاديين، وما غادي يبان لياش الا مشيت سور شونتي. بيان سور لو رومبلي اللي غادي يكون عليه ما غادي تكونش ليكزيكسيون ديالو عاديه. الا كان عندي ان اوفراج دونك غنشوف لو تيب اللي غادي نستعمل في لي فونداسيون. دونك هادشي كيبان ليا سور سيت. بيان سور التيرس الحمري حتى هو كيغيس، دونك خصني حتى هو نمشي نشوف داكشي سور تيران. وبيان سور لي زون كارستيك. شنو هما لي زون كارستيك؟ هما سو سون هي واحد لا روش سولوبل اللي كيوقع ليها واحد ليروزيون هيدروشيميك و هيدروليك. دونك الا شفنا لا كارت هيدروجيولوجيك ديال لو ماروك غادي يبان لينا هاد لي زون
اللي هما بالبلو سيل وما انتيستي دو مونتير كارستيك. دونك هذا توما خصهم واحد لاتونسيون سبيسيال في ليتود جيوتكنيك، كيكون من تحت منهم واحد لاكيفير. داكشي علاش كنديرو دي سي سي بيزوميتريك. باش منين نمشي للشونتيي ولا منين نمشي لهاد لا فيزيت دو ريكونيسونس ولا منين غادي نبغي ناخد دي بريليفمون، شنو خصني ندير؟ دونك خصني نشوفو دابا لي مويان دو ريكونيسونس. Les moyens de reconnaissance changent en fonction des sols, de la profondeur des sondages et du résultat souhaité en indiquant les types d'échantillons prélevés et les difficultés pouvant être rencontrées. Donc les sondages les plus utilisés sont les puits manuels, sol meuble et rocheux jusqu'à 5 à 7 mètres, donc des pelles manuelles ou des pelles hydrauliques. Les terrières à main, sol meuble fin jusqu'à 10 mètres permettant d'extrapoler entre les puits manuels. Les tarières mécaniques, profondeur supérieure à 7 mètres en terrain meuble, compact avec un prélèvement d'échantillons intacts pour des plaies importants. Ou bien sûr les sondages destructifs ou les sondages mécaniques en terrain rocheux pour des plaies importants. Donc, les tarières manuelles ou les tarières mécaniques. علاش كنديروا هذا الشيء؟ ديما باش كنخرجوا داك لا كوب اللي هكا، باش كنجمعوا هاد الصناديق هادي باش نعرفوا les types de sols rencontrés ou jusqu'à quelle profondeur كان عندنا هاد لو سول هذا. دونك type اخر هما les essais géophysiques en terrain rocheux pour les ouvrages importants tels que sismique ou la sonique. Donc ملي كندير لا سوليسيتاسيون ديالي هنايا كتكون هنا لا فيتيس دو بروباغاسيون ديال لوند ديالي. دونك اون فوا كتشونجا ليا لا فيتيس de propagation, donc le milieu change. Donc غادي يمكن ليا نخرج l'épaisseur ديال الميليو الاول والميليو الثاني والميليو الثالث. Donc la vitesse de propagation des ondes longitudinales dans un milieu solide répond à l'équation. Suivant la vitesse اللي غادي تعطيني غادي نعرف le type ديال le sol اللي عندي ou le degré de ripabilité le sol d'IL. Donc la compacité et la fracturation fournissent une appréciation de la ripabilité du matériau et donc des difficultés prévisibles lors des terrassements en déblai. Donc la méthodologie de résistivité électrique, l'équation. Donc cette méthode est basée sur la mesure de la variation de la pesanteur G. Elle est particulièrement réservée à l'étude de grandes structures, failles, cavités souterraines, etc. L'anomalie constatée dépend de la dimension et la forme de la cavité, la profondeur où elle se situe, ou le contraste de densité qu'elle présente avec son environnement. Donc, nous allons exécuter les travaux ديالنا ونلقاو des cavités في le sol ديالنا. ديك الساعة غنوليو عاد خصنا نحبسو لي طرافو نشوفو باش من ماتيريو خصنا نعمرو داك لي كافيتي وشحال لا بروفوندور ديالهم شحال كاينين من كافيتي. داكشي علاش مزيان الواحد بيان سور في لي غران بروجي يدير هاد ليسي هذا. Donc ce sont des enregistrements en continu des caractéristiques physiques des sols dans un trou de sondage de faible diamètre. On peut exécuter des diagraphies de plusieurs types. Diagraphie de la vitesse de pénétration pour les faciès géologiques, diagraphie de la résistivité pour les sols argileux, ou la diagraphie sonique pour les zones de décompression ou les cavités. Donc, هاد la partie هادي بغيت نهضر عليها شوية باش تاخدو une idée. بغيتو نزيدو نتعمقو فيها يمكن لي نزيد des vidéos soit pour la partie de la géologie, la hydrogéologie, donc bien sûr le génie civil خصو يكون عنده des notions géologiques et hydrogéologiques. ولا بغيتو حتى هاد لابارتي ديال هاد لي سونداج يمكن لي ندير عليهم فيديو اكسبليسيت نزيدو نشرحو عليهم. خديت لي زيشونتيون بيان سور ما نخليهمش عندي في اللابوراتوار، هادي ندوزهم ندير لهم دي زيساي. دونك لي زيساي د لابوراتوار هادي يكونوا سوا على لو سول سوا على لي غرانولا. هاد لابارتي ما غادي نتعمقش فيها وما غاديش نشرحها ان شاء الله، خصني نشرحها اون ديتاي في لابارتي بوتيتر تكون لابارتي لي ما قبل التاليه غنشرحو مزيان لي زيساي د لابوراتوار
pour chaque matériau de sol. منين سالينا لو ريزومي ولا المراجعة ديال الحلقة الأولى، دابا ندوزو للمراجعة ديال الحلقة الثانية اللي كنا هضرنا فيها على لا ستركتور دو شوسي. دابا غادي نهضرو على دو تيب دو ستركتور، une chaussée souple, une chaussée rigide. Les premières sont constituées par un empilage de matériaux pierreux recouverts de revêtements plus ou moins épais à base de bitume ou de goudron. Les secondes sont constituées par des dalles en béton de ciment. إذا الأولى كما شفنا في الحلقة اللي فاتت أنهم كيتكونوا من طبقات محجرين ديال الحجر. ça dépend على حساب l'épaisseur و ça dépend على شحال من كوش. الثانيين اللي هما لي شوسي ريزيد كيخدموا بحال اون دال en béton. Remarque, on peut trouver des chaussées en béton recouverts de revêtements hydrocarbonés pour offrir plus de confort. C'est-à-dire نقدر نلقى اون شوسي مخدومه بالبيطون ولكن من فوق منها ان ريفيتمون هيدروكربوني باش نعطيو un confort l'usager ou le conducteur. On trouvera aussi des chaussées souples dont certaines couches sont améliorées au ciment pour augmenter l'homogénéité des couches. كما كيمكن لينا نلقاو دي شوسي اللي هما سوبل c'est-à-dire محجرين فيهم الحجر ونقدروا améliorer la portance ديالهم بلو ciment c'est-à-dire augmenter l'homogénéité des couches. هذا هو بروفيل تيب اللي كنا شفنا ولا الكوب تيب شوسي سوبل. المتر الفوقاني قلنا سميتو بي اس تي لا بارتي سوبيريور تيراسمون 1 متر من لو سول سيبور. هادي هي لا راز تيراسمون. هادي لا كوش دو فورم ليميت ديالها اللي سمينا بي اف بلاتفورم سيبور دو لا شوسي. من بعد كنلقى فوق منها لا كوش داسيز هي الفونداسيون مع الباز، وكنلقى فوق منها الكوش دو سيرفاس اللي هي الليزون مع الرولمون. ندوزو دابا التيب الجديد اللي غنشوفو هاد النهار اللي هو الكوب تيب دون شوسي ريجيد. فيها اون كوش دو فورم فوق منها مثلا 15 سنتيمتر ديال البيطون بنين، مثلا فوق منها 25 سنتيمتر ديال البيطون. دونك هادي هي هادو هما لي كوش اللي كيكونوا في لا شوسي ريجيد. Donc selon le trafic ou le niveau de l'importance de la plateforme, la structure peut être constituée par toute ou une partie de ces couches. ماشي ديما غادي نلقى كاع هاد لو نورم، مثلا يمكن ماشي ديما نلقى كوش دو فورم، ماشي ديما نلقى كوش فونداسيون. دونك سا ديبون على لامبورطونس ديال لو ترافيك وعنصر مهم في لو ديمونسيونمون و لامبورطونس ديال البلاتفورم البورطونس ديالها. نبداو بالشوسي سوبل. Du fait de l'absence de cohérence des couches qui composent les chaussées souples, elles sont très flexibles et se déforment au passage des charges roulantes. Donc, هادي شنو كتعني؟ هو كتلقى كوش د فونداسيون بوتيتر من التراب، من فوق منها كوش دو باس التراب، من فوق منها هاد اون كوش ديال الغولمون بالزفت، ولا تقدر تلقى هاد كوش دو باس حتى هي بالزفت. المهم هاد l'absence de cohérence كيعطينا la flexibilité لهاد la structure هذا. Donc ceci a pour effet de localiser les pressions sur le sol sous-adjacent dans un faible rayon autour de l'axe de la charge. Pour cela, il faut augmenter l'épaisseur des couches de la chaussée pour qu'elles diffusent ces pressions et réduisent la valeur maximale autour de l'axe de la chaussée. اللي كيما شفنا لا ديفورماسيون اللي كيعطينا لي سيو ولا نشوفو حنايا رويضه في هاد لو بوين هذا، كما كتشوفوا لا ترانسميسيون ديال لا شارج لو سول. كل ما كبرنا هاد لي كوش اللي من فوق لو سول سيبور، كل ما هاد لا شارج كتولي مينيم اللي كتوصلنا لو سول لتحت. دونك لا شوسي à assise traitée fonctionne comme une quasi-dalle répartissant les efforts sur une grande surface. Douzou d'abord les chaussées rigides. La pression qui règne sur ces dalles au passage des charges ne dépend guère de l'épaisseur de la dalle. Ces pressions sont largement réparties sous la charge et la déformée de la dalle est une faible dépression très étalée. Pour diffuser ces pressions, il faut combiner entre l'épaisseur et résistance du béton.
في شوسي سوبل كما زدنا قلنا ليبيسور كنقصو على لي سوليسيتاسيون على لو سول سيبور، دونك داك لا ترانسميسيون كتكون قليله. هنايا ملي كتكون عندنا اون شوسي لي هي ريجيد، دونك هاد لاكوش هادي غاد تخدم ليا بحال اون دال، دونك بلوز او موان كتكون عندي واحد لا شارج uniformément répartie. دونك الا بغيت نلعب على لا ديفيزيون ديال هاد لي بريسيون، دونك خصني نجمع ما بين ليبيسور وما بين لا ريزيستانس ديال لو بيتون ديال لا دال ديالي. اذا الى هنا تنتهي هذه الحلقه بونوس اللي راجعنا فيها الحلقات بجوج اللي دازو. ان شاء الله نتمنى نشوفكم بخير وعلى خير في الحلقات الجايين اللي غنبداو نشوفوا فيهم لي ماتيريaux utilisés في لي ديفيرونت كوش، سواء في لي شوسي سوبل سواء في لي شوسي ريجيد. نتمنى انكم ديروا الا كنتو جداد ديروا اشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس، وما تبخلوش علينا بتعليقاتكم وتشجيعاتكم. كنتو باغيين شي حاجه سبيسيال ولا سبيسيفيك ما عليكم يطلبوها ليا في كومونتير نديرها لكم ان شاء الله. اذا الى هنا تنتهي الحلقه، تهلاو ليا في راسكم وتبارك الله عليكم.